السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة بإذن الله وزي ما شفتوا كده في عنوان الفيديو مش هنرمي اللبن القاطع، بل بالعكس هنعمل بيه حاجات حلوة جدا للفطار. هنعمل منه الباتيه بتاع الأجبان، أحلى بكتير من اللي بتكليه في الأفران. وكمان هنعمل منه باتيه أو سويس رول كده بالعجوة. وكمان هنعمل زي الكرواسون بالجبنة. لايك وشير الفيديو ويلا بينا نشوف هنعمله ازاي. في البداية كده هنبدأ نعمل الخميرة عشان خاطر ان هي تخمر على ما نجهز بقية المكونات الجافة. فهناخد على كل كيلو من الدقيق هناخد معلقتين ممسوحين من الخميرة الفورية، وكمان هناخد معلقة كبيرة من السكر برضو ده للكيلو الدقيق. وبعد كده هنحط كوباية من المية الدافية وهنقلبها وهنغطيها بقى ونسيبها لغاية ما تتفاعل، وده ضروري جدا عشان تختبري بيه الخميرة. الدقيق اللي هنستخدمه هو الدقيق المتعدد الاستخدامات او الاغراض. ده بتستخدميه للمعجنات، مفيش اي مشكلة منه خالص. انا حطيت كده على الكيلو ونص الدقيق لان عامله كميه كبيره. على الكيلو ونص الدقيق هتاخدي حوالي كيس بيكنج باودر، وكمان معلقه كبيره من السكر، وكمان معلقه صغيره من الملح، وكمان معلقتين او 3 معالق من اللبن البودر. طبعا المكونات اللي هي بتاعه الكيلو انا هحطها لك في صندوق الوصف عشان لو عايزه تجربي الطريقه، لكن انا زي ما قلت لكم انا عامله كميه كبيره فما تتأيديش باللي انت شايفاه كده في الفيديو. ده بقى اللبن اللي هو اللي راب مني، انا مش برميه، انا بالعكس بحطه في الفريزر لغايه ما بيجي له حاجه زي كده بستخدمه. بعمل منه القرص، بعمل منه الباتيه، بعمل منه كل حاجه. يعني بتطريها كده وبتخلي طعمها حلو قوي. بدل ما تشتري اللبن الرايب او الزبادي من بره، استخدمي اللبن اللي قطع معاكي ده، اوعي ترميه، بل بالعكس بيخلي الفطاير كده حمرا وشكلها حلو، وكمان طعمها بيكون يعني تحفه وطريه قوي. تمام. فكده انا حطيت اللبن الرايب، وبعد كده كمان نزلت بيه كوبايه من الميه الدافيه. على الكيلو هتحطي حوالي كوبايه ونص من اللبن الرايب، وكمان هتحطي حوالي كوبايه من الميه الدافيه. ولو العجين لقيتيه ناشف في ايدك ممكن تزودي كمان شويه ميه. دي بقى الماده الدهنيه اللي احنا هنحطها هتكون عباره عن ايه. انا عملت خليط من الزيت على الزبده على السمنه، وضروري جدا تكون السمنه طعمها حلو، وكمان الزبده اللي هتستخدميها تكون زبده فلاحي برضو تعطي طعم حلو. انا استخدمت زبده نيوزيلندي. المقدار على كل كيلو هتحطي حوالي 3/4 كوبايه من الخليط اللي انا قلتلك عليه ده، وممكن تستخدمي نص كوبايه وتسيبي الربع للتوريق. يعني لو انت هتعملي حاجه زي السويس رول او الكرواسون فبيحتاج ان انت تورقي له، فممكن تسيبي كميه كده قليله للتوريق. بصوا انا بدات اخد كميه كده وحطيتها على العجين وعجنته تاني، وزي ما انتم شايفين العرق بتاع العجين عامل ازاي. هغطي عليه بقى دلوقتي وهسيبه. انا قسمته في يعني طبقين زي ما انتم شايفين كده لغايه ما خمر معايا خالص. شايفين خمر ازاي وما خدش وقت معايا خالص في التخمير. بدات بقى ارش رشه كده من الدقيق، ونزلت بيه كميه من العجين بتاعي، وعشان خاطر ما تفضيش الهواء اللي هو بتاع التخمير منها. هتبتدي تلم العجين بالراحه كده، هنعملها على شكل كوره، وبعد كده هتبتدي تقطعي الكوره دي نصين. وطبعا لو انت مش بتعرفي تتحكمي في يعني قطر العجينه ان هو يكون معاكي كبير وتلفيه وتظبطيه كده، فممكن تعملي قطر العجين صغير على قد ما ايدك تقدر تلفه وتظبطيه. وانا فعلا بحبذ الكميات اللي هي الصغيره اللي تعرفي تتحكمي فيها، خاصه لو انت لسه مبتدئه. بصوا التوريقه بتاعه العجين، والعجين خمران ما شاء الله عامل ازاي. انا بحاول على قد ما اقدر ان انا ما افضيش الهواء منه. خدت كده قطعه كوره من العجين وبدات افردها على دقيق بالنشابه، وبعد كده هبدا اقطع الزيادات بحيث ان انا عايزه القطعه اللي هعملها سويس رول او باتيه جبنه دي ان انا هعملها على شكل مستطيل زي ما انتم شايفين اهو. بعد كده ده خليط من الجبنه اللي هي القديمه على الجبنه الاسطنبولي القديمه على كمان جبنه فيتا. انا ليه حطيت الثلاث مكونات دول مع بعض؟ عشان يكون فيها يعني نسبه ملح، وكمان نسبه توريق في الزيوت بتاعه الجبنه اللي هي النباتيه. فمش هحتاج ان انا احط اي زبده خالص، بس انا زي ما انت شايفه رشيت زبده خفيف عشان برضو تطلع معاكي العجينه بتاعتها مورقه. هتبتدي تلمي بالراحه كده العجين من الاطراف كانك بالظبط بتعملي سويس رول، وهتبتدي تلفيه بالشكل ده كده لغايه ما بتخلصي اللفه كلها. وبعد كده بتبتدي تقطعي قطع صغيره او قطع كبيره. المهم ان انت ما تخليش يعني القطر بتاع الباتيهايه تكون كبيره، لان لسه مرحله التخمير هتخمر معاكي اكتر من كده. وبعد كده هجيب الورق اللي هو بتاع الزبده، هبتدي بقى احطه على الصاج بتاع الفرن، وممكن طبعا تستخدمي صاج فرن او تستخدمي صواني، مفيش اي مشكله خالص. دهنتها بالزبده من تحت ومن كمان من فوق الورقه، وابتديت احط الباتيه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وطبعا هتخلي في مسافه بين كل قطعه والتانيه، لان بعد كده لما بتخمر هتلاقيها كبرت يعني اكتر من كده كمان. وزي ما انتوا شايفين التوريقه بتاعته اهو. ده بقى انا يعني قصدت ان انا اخد جزء كده من العجين واوريكم شكلها من غير ما
اقطع منها. دي قطعه كبيره، وعايزه اقول لك لو قطعه كبيره ازاي تقدري تتحكمي فيها. انا لفيت على قد ما انا عايزه، وبعد كده ابتديت ان انا اقص العجينه من النص اهو زي ما انتم شايفين، ما خدتش الدايره كلها. وهتبتدي تجيبي من العجين تقفلي بالشكل ده، يعني تجيبي القطعه من العجين تقفلي عليها بقطعه من العجين عشان خاطر ما تتفتحش منك في الفرن. وبعد ما تقفليها بالشكل ده تبتدي تدوسي عليها على الرخامه على شكل اسطوانه زي ما انتم شايفين كده. وبعدين هتبتدي تقطعيها القطع المناسبه ليكي، كل واحد حر في قطعه الباتيه اللي هو عايز يعملها. بس هي طبعا كل ما تكون حجمها صغير كل ما هتكون احلى، لان لسه كمان بتخمر. شوفوا بقى التوريقه بتاعه العجينه عامله ازاي. دلوقتي انا خدت قطعه من العجين زي ما انتم شايفين كده، وهبتدي اعملها معاكم حاجه مختلفه. فابتديت اخد قطعه دائريه كده بالشكل ده، وورقتها برضو بالزبده او الخليط اللي احنا كنا عاملينه مع بعض. المهم ان هي تكون ماده دهنيه، تكون مش غنيه بالميه، يعني زي مثلا اللي هي الزبده او السمنه اللي هي العاديه خالص. تمام. هبتدي بقى احط كده قطعه من الجبنه، وهبتدي الف المثلث بتاعي بالشكل ده عشان نطلع منه الكرواسون اهو زي ما انتم شايفين كده. وبيكون شكله بالشكل ده، وانت تقدري تمطيها. هعمل معاكم واحده تانية دلوقتي وهشدها معاكم قطع صغيره اهو عشان اوريكم شكلها بيكون عامل ازاي. انت بتشدي بايدك كده وانت بتلفيها عشان تعطيكي الشكل ده. طبعا بعد التخمير هتلاقيها كبرت وشكلها بان اكتر من كده. انا عملت معاكم قطع كبيره وقطع صغيره عشان تشوفوها. دلوقتي احنا عملنا الحاجات اللي عملناها بالجبنه، هنبتدي بقى نعمل حاجه مسكره هنعملها بالعجوه. العجوه دي انا شاريها كده اصلا مفرومه وجاهزه للخبز. فابتديت اخد قطعه كده وافردها بايدي واحطها على وش قطعه عجين مدوره زي ما انتم شايفين بعد ما ورقتها بالزبده. وهبتدي الفها برضو على نفس الشكل الباتيه اللي احنا عملناه من شويه بالجبنه. هتلفيها كده بالشكل ده لغايه ما تقفلي الجزء ده خالص، وبعد كده هتبتدي تقطعيها. هتبتدي بقى تقطعي قطع صغيره بالشكل ده كده، وبرضو هتسيبيها في صينيه لغايه ما تخمر. شوفي شكلها بقى هيكون عامل ازاي. انا عملت معاكم قبل كده حاجه شبيهه بالنوع ده من المعجنات اللي هي كعب الغزال. لو عايزه تشوفيها برضو هتلاقيها عندي على القناه، وممكن انزلك اللينك في صندوق الوصف عشان اللي عايز يعملها. هي بتكون طريقتها شويه يعني خفيفه عن دي، مايله شويه للبسكوت او طعمها اقرب شويه لعجينه الكحك. بس دي احنا عاملينها زي المعجنات بتاعه الافران بالظبط. طبعا دلوقتي زي ما انتم شايفين انا دهنت الوش بالبيض مع الدقيق مع سنه كده من الفانيليا، وبعد كده رشيه سمسم، ممكن ترشي كمان حبه البركه. وبعدين بتدخليها فرن حامي في منتصف الفرن، وبتسيبيها تقريبا بتاخد تلت ساعه معاكي على فرن حامي لغايه ما بيكون شكلها كده. انا كنت مشغله المروحه، انا لسه ما شغلتش من فوق خالص. فبتلاقيها بالشكل ده كده معاكي. بعد ما خلاص بتخرجيها من الفرن بترشيها بخفيف كده ميه. واحلى فطار بقى تفطريه مع كوبايه شاي، شويه معجنات، شويه باتيهات، شويه حاجات في منتهى الجمال. والف هنا عليكم اللي يجرب الوصفه بتاعتي وتعجبه. ما تنسوش تعملوا لي لايك للفيديو وشير كمان لاصحابكم اللي بيحبوا الباتيهات. وهتوحشوني جدا الفيديو الجاي، ومع الف سلامه.